انا اقول مانجو صح؟ لا orange. okay يمكن. ليش ما جاء؟ السلام عليكم، جبتكم مقطع جديد. اليوم جايب لكم مقطع map Deathrun، واليوم معي ريان اوسمز. يا هلا وسهلا. map اليوم map العسكريمه. انت العسكريم هذا هو العسكريم، الايس كريم، عشان ما يزعلون بعض الناس. شار ذا ما له دخل. طيب والله اي شيء ياكل ولا السالفة بيض يعني. لا لا عشان سمحوا السينما وكذا بيفتحونه. اوه عاد كل الناس بيهجون الحين. قبل ما يبدا المقطع لا تنسون زر ال like واشتركوا في القناة اذا كنتم مو مشتركين، واهم شيء قناتي الثانية حقت ال reaction تحت في ال description اللي يبغى يشترك فيها. في شيء اخير، اسف يعني طولت عليك، بس code shop VSL، يعني بما انه تو باد season، اللي ما شرى battle pass، للي ناوي يشتري العاب من Epic Games او اي شيء داخل فورتنايت، لا تنسى code VSL 3 حروف. يعطيكم العافية جميعا، وخلونا نبدا في ال map. Ice Cream Deathrun made by مدري ايش and مدري ايش. Each level is based on ice cream flavor، يعني كل level طعم الايس كريم او نكهة او نكهة. Get to the top of the ice cream to start. كيف؟ اوه اصبر، من ورا يمكن. اي والله من ورا من ورا من ورا. حلو والله، حلوة الفكرة تصدق. ايه okay حاط لك level بس في اللوبي حقهم. انت ثواني بقول لك انتبه انتبه من النطات. yep ايش دعوه يا عيال، لوبي تنط لوبي. تنط على جنب، بسم الله. الله يلا بقعد انتظرك انا. Let's go. اوه حاط level skip على كل واحدة بعد. اوه okay واضح انه ما يبغى يعقد هذا. والله طيب شكله. اول مرحلة هذه تخليك تنقز. لا الظاهر هذه باركور عادي. ما تحس ان بعضها بعيدة؟ يمكن يعني بعضها تخليك تنقز، ما ندري. بسم الله. okay okay حتى الان باركور عادي. يا الله اشوف الحمد لله. لا والله قريب يعتبر، يعني انت كذا شكله كثلاثي الابعاد، ما ادري ايش دخل ثلاثي الابعاد، بس الزبدة كنا بعيد. فلسفة فلسفة لعبه الفلسفة. اللي بعده والله easy، والله كان easy صراحة. اوه اوه فانيلا اتوقع. كان كذا نفس كذا. قام يكيس. اصبر لا لا اتوقع اصبر، الشكل كامل، بس في white chocolate وفي فانيلا وفي coconut، بس ما coconut انا استبعدها صراحة. طيب شلون نعرف؟ طيب شلون ندري؟ شوف اتوقع ترى هذا white chocolate. اي هذا تقريبا white chocolate، بس يلا بسم الله. okay بسم الله الرحمن الرحيم. والله الصوت يخرش اقسم بالله. يو اسالك بالله شلون نعرف؟ شلون نعرف؟ سويت level skip تعال. ها ايش تتوقع الحين؟ انا اقول white chocolate. فانيلا. يلا فانيلا فانيلا بسم الله. والله صح. الله يعني انا قايل لك coconut مستحيل. Go into the pipes. وش ذي pipes؟ Go into the pipe يعني المواصير. Or parkour across the boats. يا انك تركب فوق هذه تمشي او انك تروح ال boats. انا اقول خلينا نروح المواصير، خلينا نجربها. احس انها اختصار، يعني احس انه مو بصاير شيء فيها، فهمت؟ لا لا فيها شيء. فيها هواية. في زي اللي بينهم باركور. ها ها wow اقسم بالله رهيبة. Okay والله رهيبة، والله مرة رهيبة. لا الحين كيف تكمل اللي بعدها؟ يعني okay في دائرة هنا، One block jump، مو one block jump بس jump. مرة بعيدة. What والله جبت الاولى بس ما جبت الثانية. لازم تكون مسرع بنفس الوقت، لازم يكون يدفك بقوة. السلام عليكم. هلا والله، شو الاخبار؟ هو يقول ركزوا على اوه اصبر، هذا chocolate chocolate. ناظر البحر. صح اخاف تحريات والله شكله تحريات. يمكن يقول peanut butter ولا ما ادري peanut butter. حركات هذا. ايش في؟ وخر وخر، ممكن توخر؟ ما بيروح، بحاول اني اوخر ما اقدر. وحش. يو والله نطيت. والله level ايس كريم من قوة ما هو سهل. وحش الله وحش يا Okay. اوه What flavor was the level based on؟ Coffee، mud، chocolate. ما اني احب ال coffee انا يعني. صدقني شوكليت. نبدا 1 2 3. القم القم. مين استنى حاط level skip؟ والله قايل لك. انا قالب بسوي تحريات. Okay 40 balls كل واحدة. Okay بسم الله. اوه والله صغيرة مرة. طيب يا لا يا الله والله ترى مرة صغيرة، لا تتوقع يعني ان ذا شيء. اسمع ركز ركز، هذه المرحلة ايش؟ انا عرفتها. مرحلة والله واضحة مرة مرة واضحة. واضحة. ايه. اصبر، اخضر واحمر. شو اسمه، جح. لا مش دعوه، اقرب تعرف على طول. strawberry صح؟ طالع لك؟ yep. yep، هي تدري ليه اللي قاعد يسوي عليها باركور؟ الاخضر هذا ايش يسمونه، الورق اللي فيه صح؟ ايه هو strawberry، متاكد 200%. صدقني. قايل لك. يا اخي ليش توقعت كذا؟ كنا جح، شلون اشرح لك انا؟ والله شكله يعني الله بالخير، بس okay والله ال map رهيب. هي مرة اسطوري. اقرا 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 عاد هذه لعبه. careful how you edit. اوه، يقول انتبه لل edit كيف تسويه باي طريقه يعني. انا بنت. حصل خير. بسم الله. اهلين. طيب لازم نرجع لفوق. كيف هذه؟ هذا عرفت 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 عرفتها. سويها؟ حقت الباب. باب. بس كيف تفتح الحلقة؟ فدائية time. okay لن تزبط معي. فدائية اللي الله يحرمنا منها. اي والله. 2000 years later. بس ما يمدينا ندخل صح؟ طيب. اوه هلابي. okay. ناسي هذه الحركة، الله ياخذ جيسها. اهلين اهلين. okay اللي بعده. يلقم. okay نفس الحرب. خلونا يعني نشوف. الظاهر هذه نفس الفكرة. yep. ايش تسوي انت؟ خلاص بس افتح الباب. ارقى. okay. هل اوه اوه new jump. اهلين. والله رهيبة. بس كذا هذه. اوه في وقت. اوه اهلين mister edit. يلا يلا مع ال edit. اهلين edit edit. الله الله الله. level هي ل10. يا ساتر. green tea mint chip pistachio. شوف ترى فيه احنا ما نلاحظ زي ال strawberry، كان في شيء يبين اللي هو strawberry نفسه. اي بس ما لاحظ ما في ولا شيء. green tea mint chip. عادي طلع تحريات. سويت تحريات. شوف ال map كله ركض وكذا وتهضيم تهضيم ما تهضيم، فاتوقع انه green tea. okay لا cancel. والله العظيم كنت بروح معك لاني توقعت نفس الشيء، لانه في edit ات وما ادري ايش، فهمت؟ فانا اقول مو pistachio mint chip. What؟ طيب وش اللي خلاه pistachio؟ وش اللي خلاه pistachio؟ ما ادري، ما في ولا شيء يدل على انه pistachio. ام نوم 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 نوم. اوه cookies cookies. Yep صح صح. Don't start this level until everyone is here. Okay. وش اسوي طيب؟ كيف هذا طيب؟ اصبر بني بني اتوقع روح عليه. Okay انقز انقز. Okay يا ساتر. ام نم نم. طيب هذا ايش هذا؟ يعني هو اللي يحمل كوكيز؟ هذا cookies monster، في كرتون قديم مدري شو قديم، cookies monster لونه ازرق كذا. والله ما اعرفه صراحة. حتى يقول العبارة هذه نم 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 نم. تصدق المسدس يمديك، قصدي يمديك تنط على اللي بعدها؟ يمكن ترى نروح اللي بعدها، تدري ليه؟ عشان نطفي هذا. اصلا عادي حتى تنط ما تنط، تدري يمديك تمشي على الارضية كاملة. Yep نحسب بس. اوه فجرت موته. Okay. اوه اخيرا. اوه فتح تعال. Okay. وش ذا؟ خذيته انت؟ طق اي طق اي. Okay على بالي انه في شيء ذا. What flavor was the level؟ Caramel cookie dough. هذه وش dough؟ ما ادري بس انه cookie زبدة. Cookie dough ولا cookie dough؟ والله انها cookie واضحة. هي واضحة هي. Okay 1 بالون. طيب هذه انا راحت البالونة مني، زرفتها انت؟ لا ما اخذتها. الحين طلعت برا okay الظاهر. Yep اتوقع بس ال checkpoint. اتوقع هذه تدري شو؟ هذه زرفتها الحين. هذه اتوقع هذه اللي هي يجيك sparkles ومدري ايش. بقي لي شيء. طيب انت يسولف معي ياخذ يسولف ياخذ ولا مات بعد. طيب انا اقول تعرف M and M شو اسمه ذا؟ ايه M. ايوه هذا هو M ولا موت. تراك تعديت انت. بغيت اشيل البالونة بس انها صارت ترى block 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 على طول كذا تدري؟ برباط. Yep شفت؟ السلام عليك. انا ابغاك تستأذن مرة واحدة تقول عادي اخذ عادي اخذ عادي اموت. اللي بعده والله صارت easy صراحة، بس ما ادري عن الاخيرة. اوه okay. الين drop the balloon. اوه. في زياده. ابحتريك. ها، ايش تتوقع؟ What flavor was the level based on? Blue, raspberry, bubble gum, cotton candy. لا، ما له دخل cotton candy. Bubble gum لانها شو اسمه، علكه، اكثر من علكه، لون خضراء، yep، أزرق، ألوان. أحمر. فال blue. أتوقع. blue، بس ال level ما كان blue blue لحاله. raspberry، هذا التوت ذا ما له أزرق. دخل. Blue gum، blue gum، easy easy. والله easy. انا يعني كنت هذا احتريك بس انه أسطورة. okay، والله سريع مره. عرفت الشيء. جيلي، صح؟ ناظر ناظر، لا لا لا، ناظر ناظر من بعيد. اوه، عرفت. كوب لعبتي. قهوة. لعبتي معشوقة الملايين. معشوقة الطيحات والله. okay، هلا ابي اسبح. Okay. الظاهر بسرعة، مو عندك تأثير؟ لا والله راح. انا معي. انا راح، لا، سحب علي الحيوان. اوه، okay. الحيوان مات. طيب، السلام عليكم، السلام عليكم، انا اللي حست الزبدة. لا، اصبر، بدي اسوي respawn، لا تسوي skip الزبده. اتوقع يسلوهم انه لازم تاخذ معك السرعة. اوه، في crouch، بعدين اخر شيء jump على كوب القهوة. الله، okay، easy easy easy. لا. أوه. هلابي. طيب، what flavor was the level based؟ يعني بدون هذا، بدون فلسفه ولا شيء. واحد، اثنين، ايه. اوه اوه اوه، اللي فوق. وديك فوق زحلقه. اصبر اصبر، انا اقول watermelon من الحين. يمكن او كيوي، لا، watermelon، watermelon. تصدق ما في احمر. يمكن كيوي او اصبر، خيار ولا مستحيل. ايش دخل والله بني؟ المرحله رهيبه. رهيبه بني، مره. آه. تستهبل. اوه، اذا لمست البني تموت على طول. Yep، الله ياخذ الخرشه جاني. روح يمين مع انه اصعب. اوه، لا والله يمين اسهل. والله رحت. يمين easy. والله رحت. Okay. تتوقع؟ كيوي. كيوي كيوي كيوي. Grass، mint chip، لا، ما اتوقع كيوي. اها، السلام عليكم. Wheat grass ولا mint؟ Mint، ال mint عارف انه نعناع. قطع النعناع، what. Wheat امه، صح؟ والله. Wheat، واضح انه ما نعرف هذا. اركب اركب، بس اركب. يلا. ايه، هذا وضعنا اول ما افتح حجر. ما صدقني على الله. لا تمرجع، هاي وزنية سيارة، زيت سيارة، العب يا الردمية. أوه، تكفى. الحين. لا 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 لا. كعابي، الله ياخذ رزقك، كعابي. رجعت ريوس بشوي بس فجأة أوف. كعاب يصرف. الله. الحين boost boost قدام. لا لا لا. لا. والله صمل، والله صمل، ليه يا اخي؟ ترى انا يلا الحين دز. صير. دز بعد النزله، بعد النزله، بعد النزله. تكفى تكفى، اوه، كنت بوصل والله. كأنك يا ابو زيد ما غزيت. والله اني غزيت الا شوي. الله. عليك. الله، وين بعد؟ اوه، عند هذه. هنا. اهلين، ليش طيب. لفيت يمين انا؟ Rocky Road، لانه rocky، ذا شو اسمه، حجر. حجر. Yep، والله فكرة رهيبة. فكرة مرة اسطورية. Road. شو اسمه؟ طريق. اوريو. Yep، والله رهيب ال map يا اخي. والله فكرته مرة حلوة. يا رب يا رب يا رب. Okay، الاول، ثاني، تكفى وصلني وصلني وصلني، ثالث، تكفى وصلني. أوه. Okay، والله زي ما قلت انت، شكلها شيئين مع بعض، cookies and cream. Yep، واضح. Okay، Chips Ahoy، vanilla bean. Okay، في level بعد. أوه، اصبر. خلينا نمشي نشوف في Smooth crunchy. Crunchy. يقرمش. لا، وذا صح؟ اتوقع اني عرفت، هذه peanut butter، في أوه. سموث، فيها crunchy. والله بس الاشياء اللي فوقها وش هي؟ أتوقع هذه العلبة إذا نفسها. ممكن، صح. Yep، النوع، صح عليك، صح عليك، والله فكرة رهيبة. بس اصبر، هذا شلون الحين؟ وين اروح؟ Crunchy هذا ارسون. انا احب ال crunchy صراحة، مع ان الاغلب يعني ما يوافقني هذا الشيء. ها، تحب ال crunchy ولا هذا؟ انا سموث. احب اخلص المرحله بسرعه، بس ما يهم. الاسهل. مرة سهلة يعني. اروح، okay. روح. بسم الله. Okay، what، ما ينط هذا الحين؟ تنط ولا ما تنط؟ فهموني علموني، ولا اروح بس السموث؟ شكل سموث وبس. okay نروح سموث مرة ثانية. Damn والله رهيب. تكفى. Okay bones made by. Okay yep مرة سهلة على اليمين، اسهل من اليسار. اليسار فخاخ وذا حاطه crunchy يعني خشناه. يلا ابلع فخاخ وابلع شيء صعب. Bouncy made by made me make this. قدامي اوه toffee caramel. What؟ Toffee caramel. اوه انا وصلت دقيقة crunchy or ذا، خلينا نروح smooth. You all know it's peanut butter in your rib that it's broken. Use the speed bag. احلى الدرجة. يلا. اوه لعب علينا الله ياخذ بيس. اوه present هدايا. اي ترميها فوق هذه. Nice. انجز و قصدي ارميها هنا. هنا. والله damn. Okay in the block. Okay اهلين يمين بلا رهيب والله فخمة. Okay الله. لا okay يعني هناك فوق بلوكه فوق. هلابي بعدين لا ابغى اطيح. Wow اوه في تكمله كفرات من فوق. في cover هنا بالبالونه بالبالونه. Okay شو يقول؟ Why the hell there is a chicken on the cake? Don't delete my chicken this time bouncy. الزبدة نمشي من هنا. والله رهيب. شفت انت هذه شلون مايلة؟ وشو؟ ما ودي اطلق عشان ما اخرب عليك. اعطاك مسدسه ما اعطاني شيء. طيب انزل وانت نازل. يا رب. Okay اهلين. Damn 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 يمين بالله رهيب رهيب. ها ريان وش تتوقع؟ اتوقع دقيقة خلينا نشوف الخيارات وبعرف لها easy، اعرف لها easy بس دقيقة. مرة واضحة بس. طيب. Okay كنت بقول لك كذا. Blueberry white chocolate ما شاء الله. يلا white chocolate. Okay طيب butter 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 مكتوب شوف. Butter butter. طيب هذا ممكنها بن. البن البن القهوة بن. Wow okay what وحط زحلقة. لا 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 لا. Wow هلا. Okay can do the news just do the parkour to the right. اها يقول اذا ما عرفت تسوي هذه روح اليمين. Okay انا شكلي بروح يمين. طب عطني يا اخي checkpoint هناك حرام عليك. واحدة من الافخاخ فيها طيحة ما ادري ايش حلها. يعني اي واحد ثاني ولا ثالث؟ الظاهر الثالث او الرابع ما بعد الثاني. لا على اخر شيء. لا والله مو باخر شيء يعني باقي فخين من ثلاثة بس يعني. بسم الله بسم الله بسم الله. اوف اقسم بالله على بالي باقي زيادة يا ساتر. Okay ها ايش تتوقع ريان؟ والله ما ادري ما اعرفها كلها صراحة. هذا وش walnut؟ Walnut الا walnut اللي هو الظاهر انه هو. لا مو هو. الظاهر انه هو. طيب وش هو؟ طيب butterscotch butter pig. انا بقول هذا طلع هذا. يا قهراته. اتوقع دي اسهل. Go through every ring. Okay نحل فاتوقع انه عسل. بسم الله. اوه توقف عند كل واحدة. نطيت احسب انه معي ذا جسمه jetpack. يا رجال انا حسبت ان هذا يدخلنا في عالم ثاني فهمت؟ وزن وزن. رقيت فوق انا يا رجال. ال ring ذي. ليه؟ ليه؟ وشو؟ طيحني اخر شيء. لا يقول land here. اوه okay واضح عاد. انا اقول مانجو صح؟ لا orange. Okay يمكن. لين سماجه. لانه الشجرة في النهاية orange. طيب النحل طيب ايش صار عليه؟ ما ادري. صح عليك؟ اوه يا ساتر شكله اخر level ذا والله رهيب اقسم بالله رهيب شكله اسطوري. This level is a lot more fun if you don't do it legit. Okay بشكل قانوني اتوقع. ها؟ ريان؟ اي لا توقف. قاعد اقراه قبل شوي اخر شيء. وش؟ اوه العيد العيد ترى اخر ثنتين كفرات. اما يعني من وقف عندها؟ لا كفرات كذا اعطها ال boost. Okay. انقز عليها وبعدين حط grapple في اللي بعدها. ايه okay كذا يعني، okay. اوه okay. اوه. طيب ايش يقول هذا؟ Hi، just وش ذا؟ pretend I'm liberation too lazy. قل له هلا والله. Rocket Minigun خلنا was too lazy to build an actual one. Okay، وين نروح طيب؟ في في تكملة. في زحلقه وفي مروحه، في مروحة. اروح okay. قبلك عشان ما تجيب العيد. روح روح. والله بسم الله. فكرة زحلقة ذي راح. ايبه، لا. سويت اغلاط. اهلين صدق bro، ايش حاطين؟ bro bro rainbow، يعني يرحم امك اختار هذه، يرحم امك. واضحة صريحه. okay والله GG، اهلين. أوه، والله فكرة رهيبة، الليفلات هذه كاملة. okay. والله فخمه. شوف هذا اللي قصدي. chocolate، strawberry، تو مكتوب Rocket Penguin، صار اسم راس صاحب ال map. Okay، emote here. اوه، شوف الحركة بعد حق GG، damn. اهلين مستر لاما، عطني ايس كريم. وش تبغى انت؟ انت الايس كريم. انت الايس كريم. عطني. انا ابغى pistachio. هذا اسم صاحب ال map. بس هاي كان مقطع اليوم، طولنا في ال map صراحه، ما توقعت ان نطول، لكن ال map رهيب جدا، فكرته رهيبة والليفلات رهيبة وال rift رهيبه. اوه شوف كيف الالوان يمين بالله، شيء رهيب. مو بس هاي كان مقطع اليوم، ان شاء الله المقطع عجبكم. زي ما قلت لكم لا تنسون code shop VSL اذا بتشترون اي شيء من ال shop. يعطيكم العافية على كل شيء. قناة ريان في ال description، code ما في ال description. نشوفكم على خير، سلام.